إيه، حتى واحد ما عيط لنا. رد وزير الفلاحة قال لي راني صيفط الرسالة للداخليه، صيفط الحجيره وزير قال لي ودي راني صيفط للداخليه وراه ماشي الخدمة ديالنا. ايوا رحنا نستناو في سعادة وزير الداخلية ونستناو في الرئيس تاع المجلس الاستشاري ونستناو الحل تاع البلاد كيفاش غادي يكون. شحال البلاد ما هو جاري حد، ما هو واش 230 عام كنا نحطو فيها بالخيمة، كنا ندرسو، كنا نحطو، كنا وانا ما شاكي بيا حتى واحد، وغير شاكي بيا واحد مقابل. هذيك تبغى مخلينها مصيدة، من تكون الغفلة يمشيو للرئيس ولا يمشيو للقايد ولا هذاك الشيء ما كانش ما ويقول لهم روحوا تراسي، ولكن راهم ما يسيبوهاش. هذيك البلاد تاع 40 وليد ومرحلهم الحكومة دارت تسجيل ومناقلة في الأراضي الملكية، خلات لنا الدار في الحرشة قدام بلاصة كيما الله يرحمه. وحنا رحنا ساعة تاع الخوف ما عندناش سكنة.